اهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج على كيفك الرمضاني. احنا اليوم متواجدين بمنطقة الشغور قبل ساعات الافطار بشوي. زي ما انتم شايفين وراي السيارات حركة تجارية جدا نشطة. خليكم معنا وشوفوا المقابلات اللي معنا اليوم. هذا البرنامج برعاية تعرف عليك؟ فركة سليم أبو محمد أم الفحم. أهلا وسهلا أم فركة، كيف أجواء رمضان عندكم؟ والله إن شاء الله رب العالمين مليحة، أجواء مليحة. كيف الصيام؟ صعب، ساعات كثير. نسألك سؤال معنا بتجاوب عليه بتربح معنا من يورو سبورت. السؤال بيقول كم تساوي صلاة في المسجد الحرام؟ بالمسجد الحرام 100,000 ركعة، الركعة ب100,000 ركعة. جواب نهائي؟ جواب نهائي. صديق. مبروك ربحت معنا. الله يبارك فيك. تسلم. تسلم. ومكملين ببرنامجنا، معنا متسابق جديد. مرحبا. أهلين. كل عام وانتم بخير، رمضان كريم. بألف خير، رمضان كريم على الجميع. ممكن تعرفنا بحالك؟ أنا إبراهيم حميد. يا هلا فيك إبراهيم، كيف أجواء رمضان العشر الأواخر من الشهر الكريم؟ والله فيش أحلى من بهيك أجواء. بتقدروا تشوفوا الحارة هون كلها أجواء رمضانية حلوة وجميلة، وبالأخص إنه في مبادرة هون بتقوم خلال شهر رمضان اللي راح أتعرف عنها كمان شوي. كثير. كيف شايف في إقبال هنا من الناس قبل الإفطار، بيجوا بتشروا من البسطات؟ صح، في هون ملان بسطات هون على الشارع، في إقبال واسع وكبير على المحلات التجارية بالأخص في شهر رمضان، وطبعا وعلى العديد من الفعاليات اللي بيبادروا فيها الكثير من المبادرات من الفحم. حابين نسألك سؤال وإن شاء الله يا رب تربح معنا هدية مقدمة من محمص الفحماوي. اسم فاكهة يمكن قراءتها بالعكس ولا يتغير اسمها، فما هي؟ خوخ. أو توت. صحيح، إجابتك صحيحة، خوخ أو توت. الاسم ما بتغير قرأته من اليمين أو من اليسار. مبروك، ربحت معنا هدية مقدمة من محمص الفحماوي. شكرا لك. يا هلا، تفضل. يا هلا. رمضان هل هلاله باليمن والبركات، شهر من جل جلاله وسيد الرحمات. رمضان هل هلاله باليمن والبركات، شهر من جل جلاله وسيد الرحمات. رمضان צהריים טובים. צהריים טובים, שלום. ברוכים הבאים באום אל-פחם. תודה רבה, ברוכים הנמצאים. מה קוראים לך בבקשה? מרים. אהלן מרים, איך האווירה באום אל-פחם? את פה עושה מסתובבים ברמדאן פה, איך אום אל-פחם ואת עושה סיור? מעניין מאוד, מרתק. יש הרבה מה ללמוד. הכל ססגוני, מעניין. איך אומרים, עכשיו מתחילים לראות חיים פה. זהו, אנחנו עוד מחכים להמשך, לסעודת פתיחה, איך זה נקרא? איפטר, כן. מאיפה את בארץ? ירושלים. אהלן וסהלן, ברוכים הבאים כולם. תודה רבה, בהצלחה. תודה גם לכם. ونفتش على كمان متسابق يشارك معنا اليوم. كل عام وانتم بخير. وانت بألف خير. ممكن تعرفنا بحالك؟ حماد محمد الحج موسى محميد. يا هلا بالعم حماد، شايفك بتجهز دجاج مشوي على الفحم. احنا عندنا بالنسبة لرمضان انت بتعرف الناس تبكى كلياتها مشغولة وبتحب تبكى يلكى اشي جاهز، يبكى دجاجي شوية سلطة. طبعا ان شاء الله الله بديمه على كل المسلم بالخير وبالبركة، وبنتأمل انه الاهل ام الفحم يظلهم برضو بخير وبركة وامان. كيف شايف بلشت في حركة تجارية لعيد الفطر من الناس هون بمنطقة الشغور؟ المزبوط منطقة الشغور منطقة حلوة منيحة بالنسبة برضو للشغل اللي موجود فيها، برضو بتقدم. ليش؟ لأنه برضو المنطقة وساع، فيها محلات حلوة وفيها برضو ناس حلوين. إن شاء الله كل خير. حابين نسألك سؤال وحابين تربح معنا هدية مقدمة من محل كاكاو. يا هلا فيك. كم عدد السور المدنية في القرآن الكريم؟ 28، 35، 20. كم عدد السور المدنية في القرآن الكريم؟ 28 أو 35 أو 20. زدتها 35. تفكر منيح أحسن شوية، تفكر أحسن. قلت 25 أو 38. لا 28 أو 35 أو 20، خربطني معك. معناته 28. صحيح، إجابتك صحيحة، مبروك ربحت معنا هدية مقدمة من محلات كاكاو. يا هلا فيك. ومعنا متسابق جديد. رمضان كريم. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. تعرف عليك. دكتور ثابت أبو راس من كلنسوين. أهلا وسهلا أستاذ ثابت. شو بتساوي عندنا بأم الفحم؟ سؤال ممتاز. الحقيقة أنا معي مجموعة من المحاضرين وعاملين في جامعة القدس، جبناهم على أم الفحم نعرفهم على ثقافتنا العربية والإسلامية والجو العام في أم الفحم في هذا اليوم. شو الأجواء بأم الفحم؟ أهل أم الفحم رائعين الحقيقة، ويعني استقبال حافل في كل المحلات. المجموعة اللي معي كثير مبسوطة، أجواء رمضانية حقيقة إنه ممتازة. إن شاء الله تنبسطوا. بدنا نسألك سؤال عشان ربحت معنا. تفضل نحاول. السؤال بيقول: ما هي أعظم سورة في القرآن الكريم؟ أعظم سورة في القرآن الكريم الفاتحة أعتقد. جواب نهائي؟ نعم جواب نهائي. مبروك، ربحت معنا من برجر إن. شكرا شكرا شكرا. ونستنى كمان متسابق جديد معانا اليوم يشاركنا في المسابقة. كل عام وانت بخير. هلا فيك. ممكن تعرفنا بحالك؟ إخبارية أحمد. يا هلا فيك. كيف الأجواء قبل الإفطار هنا بمنطقة الشغور شايفها؟ والله الحمد لله رب العالمين، حركة سير وجو رمضان يعني. تمام. وين ناوي هيك تطلع على العيد منه قبل الوقت بس؟ مش بعيد لات. إن شاء الله يا رب كل أموركم تتيسر على خير. حابين نسألك سؤال من برنامج على كيفك الرمضاني، هدية مقدمة من كافتيريا ومقهى كاكاو. السؤال بيقول: ما هو نهاية الزمان والمكان وبداية النهار؟ هي بسيطة، حرف النون. متأكد إنه اليوم ما شاء الله كلكم تحتوا أجوبة سريعة. متأكد من جوابك؟ أكيد. مبروك، إجابتك صحيحة، ربحت معنا هدية مقدمة من كافيه كاكاو. يا هلا فيك. شكرا. عفوا، يا هلا. ومعنا متسابق جديد في برنامج على كيفك الرمضاني. رمضان كريم. رمضان كريم، اهلا وسهلا، الله اكرم. تعرف عليك؟ احمد كاسم محاميد، صاحب مطعم دقيقة 91. اهلا وسهلا. كيف الاجواء عندك هنا بالشغور؟ الحمد لله، اجواء رمضانية ما شاء الله عليها. نتامل انه بالعشر الاواخر من ما تبقى من رمضان انه نستفيد منهن من ناحية دينية ان شاء الله، اهم من كل الشغل ومن كل الحركة هاي اللي احنا شايفينها. اهلا وسهلا فيكم. اهلا. نسألك هسه سؤال تربح معنا. ما هو اقرب كوكب الى الشمس؟ بدي اعطيك اختيارات. ما هو اقرب كوكب الى الشمس؟ الارض، عطارد، مريخ. عطارد. عطارد مش لا، عطارد اقرب كوكب للشمس. لا لا، عطارد ان شاء الله. جواب نهائي؟ مشيئة الله ان شاء الله رب العالمين. ربحت معنا من قصر الحلويات. تفضل.